وتتقولها لي في وجهي. واحد التريكه. حاشا توصل الصبع ديالك. الله يرحم ليك والدينا اخويا، الله يسهل عليك. والله هادي مهم، فهمتيني. المهم كنا مزوجين وحصلت على الخيانة الالكترونية، هادشي بالدليل بكلشي. وعرفتي انت القانون المغربي كيقول لك اودي ضروري التلبس تكاونت الفراش، وانا صعيب بحال داكشي، فهمتيني، عندي الأوتي. ولكن اجي نقول لك مسلم، ودابا نهضروا بصراحه، هاد المراة علاش خانتك الكترونيا؟ هذا سؤال مهم، الله يعطيك الخير اختي سميه. خانتني حيت تزوجنا صغار، فهمتيني، بنادم مثلا صغير ما عرفهاش، فهمتيني. شحال كان في عمرها هي؟ شحال كان في عمرك انت؟ انا ديك الساعة كنت في العمر ديالي يا بتكون عندي شي 24 هكاك، وهي بتكون عندها ديك 17 ونص هكاك، فهمتيني. اجي نقول لك يا مسلم، دابا صنت ليا ولدي، الله يرضي عليك، ما غاديش تقلق مني، ياك؟ لا والله ما عمرني نتقلق، حيت انا دوك الاسئلة اللي بتسوليني زعما. لا، ماشي الاسئله، دابا مازال ما وصلناش الاسئله، انا بغيت غير نتناقش معاك. دابا انا الا تناقشت معاك يعني نتناقش معاك بالعقل، يعني non عاطفه، راك عارف انا ما كنامنش بالعواطف في النقاشات. انا النقاش عندي لدينا اذا فان ماشي تنعرف انايا. الله يعطيك الخير. دابا لدينا واحد المراة خانت راجلها خيانة عاطفيه، قلتي تزوجنا صغار. دابا اللي كنعرفها ولدي ان الولد والبنت ملي كيتزوجوا صغار كتكون فيهم الهضرة بزاف اصلا، يعني كيكونوا حنانين، رومانسيين، دو دو دو. كيكون فيهم الجهد، فهمتي، كيكون فيهم بزاف ديال الحوايج. تقطع ليه، نعيط ليه، هذا عندي واخيلا السلطه. اسكت يا لساني، اسكت يا لساني، الله يا باباك انت ديما. طفى ليه التليفون، ماشي تقطعت ليه المكالمه، طفى ليه التليفون. مسلم، شعل تليفونك. لا، دابا نناقشها معكم انا نتوما نيت. دابا الولد الصغير والبنت الصغيرة ما عنده لا توحد، ما عنده لا شي مرضى، ما عنده شي stress، ما عنده حتى حاجه، يلاه بادي الحياه، يلاه مقبل 24، شي 24، 24، يعني راه واحد الانسان راه الا تزوج ديك الوقيته يعني راه 100% راه والديه هازينو، راه 100% غيكون خدام ولكن عائلته راه هازينو، فهمتي. راه كيعطيني المكالمة بان كذا ما كذا، شي سير charger شي 50 درهم وعيط ليا. المهم دابا نفس القصة طلع يعاودها، شنو déjà معاودها في شي قنت. يعني دابا هاد المراة هادي اللي خانتك، دابا نناقش معاك كذا مسلم، هاد المراة اللي خانتك كمسلم وانتم في داك l'âge، يعني راه انت ما بقيتيش كتعطيها داكشي خصو يتعطى داك l'âge، الودنين ديالها مسمع ليها فيهم والو، يعني راه بدا بيناتكم الصمت، ماشي اي صمت، ماشي الصمت العقابي. عاودها في شي live الصباح وتتبقى كدور في اللايفات ما كتبكي بحال خالتي منانه. الشيطان صاحبي، راك راجل زعما، بين الرجولة ديالك، متبقاش تشكى. بلا ما تعيط ليا تشكي عليا، صافي الشكوى الله، حنا شابعين نيت شكايات، فهمتي. يعني الانسان منين تيكون بحالك في داك l'âge ومحصل المراة تخونو، انا ادم وقلتي غير الهضره، يعني هي محتاجه تسمع الهضره، يعني انت راه ما شبعتيش ليها الهضره، فحراكم ما اشياء اخرى واش غتكون شبعتيهم؟ لا لا لا، فهمتي. الله اختي لا شابعاهم. نعاود لك شوف فاطمة، ها حياتي انا راه كلها شكايات، بلا ما كنبغيش نشكي عليكم، الشكوى الله سبحانه وتعالى. عطي ليها الهضره، راه حنا العيالات راه هما اليوم دينا. الصباح كان كيناقش معايا واحد السيد من الفاميله واحد المسالة شافها في الدار البيضاء، ظاهره شافها في الدار البيضاء، الخيانة الرقميه. الشنطن هي زعما حصل مرتو، ياك، حصل مرتو تتهضر في التليفون مع شي واحد، واتساب، فيسبوك، يعني ماسنجر. اهلا ميلوزوفيتش، شكرا. حصلها تتهضر، ها هو تيعيط ليا. الو. الو اختي سميه. قالوا لي طلعتي في شي live الصباح تتعاودها، واش انت كتبقى كدور تشكى بحال طاطا منانه؟ الله لا والو، زعما داك واحد الدريه زعما كنت باغي نهضر معاها، لا ما قلتش العيب، قلت لها اش ما عاودتش التفاصيل ولا شي حاجه، قلت لها المشكل بان الخيانة الالكترونية عادي جدا اختي سميه، ما قلتش شي حاجة ديال العيب ولا. دابا اسمعني نقول لك، دابا انت هاد المراة ودنيها ما شبعتيهم ليها، كيفاش غتكون مشبع ليها العواطف ديالها واشياء اخرى؟ يعني المشكل فيك. لقاتني ولد الناس كما كنقولوا. ماشي ولد الناس، لا لا، هذاك اللي كيشبع مرتو راه كيكون ولد الناس. يعني انت راه عندك واحد الخلل، عندك شي نقص في شي حاجه، يا داك النقص جا لانك داك الشيء كتفرغو في شي قنت وكتجي عندها انت يا faible. يا اما راك اصلا faible au départ. لا لا اختي سميه، داكشي ما كاين والله. دابا انت بغيت نسولك، شحال باش طلقتي؟ شحال هادي؟ يلا تقريبا جاية شي 8 شهور هكا. ومازال ما بريتيش من هذا المشكل. دابا انت خاصك ما تزوجش، خاصك تمشي تتعالج نفسيا من هذا المشكل. ما بريتش في المشكل، ماشي ما بريت من المشكل، انا كون حركت فيا شي حاجة في شعري. لا لا، ما بريتيش. ملي كتطلع في اللايفات وتعاود هادشي راك مازال ما بريتيش. تا ما تبقاش تتبقى يدوز عندك هادشي، تفكروا وتضحكوا، تضحك عليه، عاد تقلب تزوج. لا سمحي لي اختي سميه، راه ما تنقولش التفاصيل. انا بحال دابا فاش طلعت في واحد اللايف اللي طلعت فيه، راه ديك اللي قالها لك، اللايف طلعت فيه اليوم، واحد اللايف اللي طلعت فيه وقت الغدا، جيت من الخدمه، طلعت واحد السيدة باغا المعقول، طلعت قلت لها ودي انا راه مزوج، بانني انا راه مطلق وعندي السبب تاع، قلت لها الخيانة الزوجية الالكترونيه. هادشي قلت لها وسميتو، صافي، هادشي اللي قلت. ما قلت لها شي حاجه، ما قلت. واخا، دابا انت يا بغيتي تزوج، دابا انت باغي تزوج، ياك؟ الا كنا شي بنت الناس اختي راه ما كرهناش. واخا، واش واجد ماديا؟ واجد ماديا؟ اي، انا كنخدم في التجارة اختي، تتقولي لي انا خدام عند الناس، ما كنخدمش مع الوالدين. واخا، ولكن قول لي، السيدة قالت لك انت هبطتي انت وديك السيدة تفاهموا، ما تفاهمتوش؟ هذيك السيدة دارت معايا، ما جاوبتني، صيفطت لي النمرة دمها، قلت لها واش نصوني على امك دابا باش نهضر معاها؟ قالت لي لا باقي. قلت لها واش امتى؟ ما جاوبتني ما والو، صافي بقيت هكاك، صافي بقى داكشي هكاك، ما نكذبش عليك. ودابا انت بغيت غنسولك مسلم، فين كتعيش من بلاصه؟ مزيان هذا السؤال، مرحبا بك. انا نيتا في اكادير، راه قريب لك، انا في تارودان. تارودانت، تارودانت ماشي اكادير. لا خويا، نتوما عندكم القلايه تما، نتوما كتشواو، انا نحيد ليا الطيب داك الجوايه حتى كيبرد الحال كنمشي ليهم. لا لا، واعرة واعرة واعره، والله العظيم حنا معروفين كنخدموا في هادشي ديال البني. انا محيدوا ليا الطيب داك البلايص. قول لي دابا نتايا داك البلاصة ما فيهاش البنات؟ اش كتسكن؟ كاينين بنات الناس هنا، كاينين البنات. ايوا زعم عليهم، واش مدخلك التيك توك؟ زعم عليهم. لا، كل واحد والحدود ديالو. علاش كتطلع مع العيالات في اللايفات وتهضر معاهم؟ دابا هذيك السيدة عطاتك نمره تمها. انا بنات عمتي عندي هنايا الطوموبيلات ديالهم، مسائلهم، ما مزوجين ما والو، وشحال من العائله، خلي العبر العائله، الناس هنا ولكن مطلوب، ولكن ما كيبغيش، عاز راسو، باغي التيك توك. زيدو. لا لا، انا كنت بغيت نتفلى، والله تنقول لك بغيت نتفلى. لا لا، قلت لهم غير عز راسو. لا، قلت لهم عز راسو، بغا زواج الكتروني. شكرا ميلوزوفيتش. واخا، تصنت ليا نقول لك. دوز دوز عندي الواتساب، صيفط لي المعلومات. ناري شحال كتهضر، اكثر من حليمه. دخل عندي الواتساب، صيفط لي المعلومات ديالك. كتهضر بزاف، سميت، كتهضر بزاف والله العظيم. هذا مشاكل عندك انت، عندك الهرمونات الانثوية زايدين النغزه، الهضرة بزاف. راه الرجال ما خصهمش يهضروا بزاف. يلا ما بقاش فيه الحال، مزيان، ما بقاش فيه الحال. والله الا عندهم الهرمونات الانثوية زايدين، الشكا والبكا. راه الراجل ملي كيبدا يشكي ويبكي ويهضر بزاف، يهضر اكثر من لا كيسمع، راه هذاك راه مشكل كبير هذاك. normalement راه الراجل خصو يسكت، المراة اللي خص تكون فيها هضره بزاف. ولكن ملي تلقى راجل bla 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 bla، مرا تسكت هو bla bla bla، ما كيبغيش يفرق، يعرف الا راه عنده اشكال. اما كاع الا كيتشكى بزاف، هذا راه اشكال، ما كيتجرحش. لا، غتلقي لسانك، غتلقي، راه كاين اشكال. شكرا يا ميلو.